هل قمت من قبل بتغيير منفذ الشريحة الخاص بالأجهزة الأندرويد الحديثة؟ قد لا تكون فعلت ذلك من قبل، لأن نادرا ما يتلف هذا النوع من المداخل الشريحة خصوصا في الأجهزة الحديثة. ولكن دعني أعيد صياغة السؤال وطرحه عليك من جديد. ماذا لو أتاك زبون يطلب منك تغيير هذا المنفذ بحكم ربما قام بإدخال إبرة طويلة أدت إلى تلف هذا المدخل؟ ماذا كنت ستجيب؟ هل سترفض الجهاز بحكم أنك ليست لديك خبرة سابقة في تغييره أو لم تقم بتغييره من قبل؟ أو سترفع التحدي وتقبل الجهاز ولكنك لا تعلم من أين تبدأ وكيف تقوم بتغيير هذا المنفذ؟ لأن في الحقيقة تغييره أمر صعب نوعا ما. لن تستطيع استعمال الكاوية كي تقوم بإلحام أو تلحيم بنات هذا المنفذ هنا، لأن المسافة كما ترى مسافة بين البنات مسافة صغيرة وغير ممكن تلحيمها بالكاوية. لذلك عليك أن تعلم يا صديقي أن كل قطعة في هذا الجهاز خصوصا أجهزة الأندرويد تساوي نقود. أنت كفني صيانة يجب عليك الإلمام وتعلم كامل أو كافة الطرق أو كل الطرق التي تقوم بتغيير هذه المنافذ، خصوصا بالخصوص المنافذ الكاميرات أو منفذ أو كونكتور الشاشة وكونكتور على سبيل المثال كونكتور الشحن. وجب عليك الإلمام بجميع هذه القطع وتغييرها، لأن كل قطعة في الجهاز كما قلت تساوي نقود، حتى لا تسبب أي ضرر في الجهاز، أيضا حتى تجنب نفسك الخسائر التي أنت في غنى عنها. وهنا يأتي دوري حتى أعطيك الزبدة أو أعطيك النقاط التي يجب عليك اتباعها حتى تجنب نفسك الخسائر وتلف أجهزة الزبائن. لذلك قم بمشاهدة هذا الفيديو من الأول إلى الأخير حتى تأخذ أكبر قدر من المعلومات الممكنة التي ستفيدك في مسارك المهني. وإن لم تكن مشترك في القناة فقم بالاشتراك الآن لكي لا تضيع على نفسك فرصة مشاهدة بقية الفيديوهات التي نطرحها في هذه القناة. فرجة ممتعة. فلنفترض أن هذا الجهاز به عطل في الشريحة ونريد أن نغير هذه الشريحة. سنقسم الفيديو إلى قسمين: قسم طريقة نزع الشريحة التالفة، كذلك كيفية نزع الشريحة السليمة لكي نقوم بتعويض هذه الشريحة التالفة. في الحقيقة سأريكم طريقة سهلة يمكنكم بها رفع هذه الشريحة بدون تأثير على الهاتف. سنقسم أو سنقوم بتشريح الشريحة تحت الميكروسكوب حتى تتمكنوا من رؤية الشريحة عن قرب. إذن هذه هي الشريحة بعدما قمت بتفكيكها من بوردة تقطيع. كما ترون هذه مكان أو هذا هو مكان إدخال بطاقة السيم وكذلك بطاقة الذاكرة. ترون من الأسفل من المستحيل القيام بتلحيم هذه البنات هنا، وهذا الغطاء الحديدي موجود. لذلك الخدعة هي أولا نزع هذا الغطاء الحديدي بطريقة سليمة بدون تأثير عليه، ثم نقوم بنزع هذا مدخل أو منفذ الشريحة. أيضا ترون أن هناك هذا الدبوس هنا ومكانه يأتي في هذا المكان، هو المسؤول عن إخراج المكان أو مدخل الشريحة. هذا الدبوس يأتي في هذا المكان. إذن وجب عند نزع الشريحة من بوردة تقطيع وجب علينا عدم إتلافها حتى نحافظ على ميكانيكية عمل هذا منفذ الشحن. كان هذا التشريح للمنفذ فقط لأوضح لكم الصورة. الآن نتجه إلى طريقة فك هذه الشريحة. نقطة أخرى أردت أن أنوه إليها: هناك نوعان من الشريحة، نوع يظهر به هناك فراغ، هنا فراغ، وترون هناك بنات
يعني ملتحمة هنا، يعني هي ظاهرة. أما في النوع الآخر لا توجد تلك البنات في الخارج، بل هي موجودة في الداخل. الخدعة هي نزع هذا الحماية أو هذه الحماية المعدنية أولا دون إتلافها أو الضرر بالبطاقة الأم، ثم نزع البلاستيكة التي أمامكم هنا. في هذه الحالة سنستغنى عن الهوت اير، لأن كما ترون يوجد يعني العديد من الدوائر، خصوصا السي بي يو أو المعالج بالقرب يتأثر بفعل الحرارة. لذلك لن نستعمل الهوت اير نهائيا، فقط سنقوم برفع هذه الحماية المعدنية عن طريق الكاوية. لذلك سأريكم الطريقة. إذا عزيزي المشاهد، تابع معي كل الخطوات التي سأقوم بها، وحاول أن تستوعب هذا الشرح، لأني أقوم بتبسيط هذا الشرح إلى أقصى قدر حتى تتمكن أنت من استيعابه. إذا كأول خطوة سنقوم بها هي إضافة القصدير أو القصدير سريع الذوبان في مكان، يعني في كل مكان نجد فيه يعني تلحيم. سنقوم بإضافة أولا الفلاكس حتى تسهل عملية اللحام. إذا الخطوة الأولى هي فقط نزع هذه الحماية المعدنية التي أمامكم. وكخطوة ثانية نقوم بإضافة قلنا القصدير إلى هذه القطعة المعدنية. أتمنى أن تتضح الصورة أمامكم حتى لا يوقع هناك أي إشكال. جيد، الصورة واضحة. الآن نقوم بإضافة القصدير في مكان التلحيم حتى نخلط قصدير المصنع بالقصدير السريع الذوبان. إذا أثناء العمل يجب الحرص على عدم لمس المكونات المحيطة بهذا المنفذ. يجب عدم إكثار القصدير. الخطوة يجب عدم إكثار القصدير، أعيدها وأكررها، فقط كمية صغيرة. إذن سنبدأ الآن من هذه الجهة. سنستخدم هذا الملقط أمامكم. نقوم برفع قليلا وإصهار القصدير. يجب أن تتشبع الحديدة بالقصدير جيدا، عدم التعجل في رفعها. إذا سأحاول أن أركز مع العمل، أنت فقط قم بالمشاهدة. إن استحصل الأمر لا بأس من إضافة المزيد من القصدير. إذا جيد، الآن قمنا برفع الحماية. يجب عدم الضغط بقوة.
جيد. الآن أصبح أمر أكثر سهولة لأني غيرت الكاوية. جيد. تم الرفع بسهولة تامة. الآن من هذه الجهة هنا نعكس. إذن أهم شيء عدم التسرع. جيد. كما تشاهدون أقوم بالرفع والتسخين في وقت واحد. عملية التسخين تكون بالتتابع، يعني لا نقتصر على جهة معينة. الآن بقي فقط هذا، بقي لنا فقط هذه الجهة هنا، فنقوم برفعها بشكل سريع وسهل. جيد. الآن فقط من هنا. إذن كما رأيتم هذا جيد جدا. إذن هذا النوع من الشريحة كما تلاحظون هو مختلف عن النوع الآخر الذي قمت بشرحه لكم. فكما نلاحظ هذا الدبوس هنا يعني هو منعزل عن مكان وضع الشريحة. إذا تلاحظون أمامكم هنا مكان وضع بطاقة الذاكرة، وهنا الشريحة الأولى والشريحة الثانية. هذا النوع سنستخدم معه طريقة التي استخدمتها مع هذا النوع حتى نقوم بنزع هذه أو هذا المنفذ أو هذه البلاستيكة بدون أن نؤذي البلاستيك أو نذيب البلاستيك عن طريق استخدام مثل هذه الأداة هنا. سأريكم الطريقة. هي الطريقة تنطبق على هذا النوع وكذلك على هذا النوع. إذن هي أو هو مبدأ واحد نمشي عليه ونطبقه على باقي منافذ الشريحة، لأن كل هاتف لديه منفذ شريحة مختلفة عن الهاتف الآخر. إذن الطريقة تقول نقوم بإدخال هذا الجزء تحت المكان الذي نريد نزعه، ثم نقوم بإصهار القصدير بهذه الطريقة، ثم نقوم بتمريره، تمرير الأداة تحته بهذه الطريقة. إن استعصى الأمر قليلا لا بأس من زيادة بعض القصدير، هذا سيساعدنا في رفع البنات بسهولة وسلاسة. كما تلاحظون بهذه الطريقة نقوم بزيادة القصدير
مع عدم أذية القطعة البلاستيكية. كما تلاحظون الآن أصبح الأمر أسهل، وهو في الصراحة أمر ممتع جدا. فقط قم بتطبيق في بوردة لا تحتاجها، قم بتطبيق هذا الشرح وقم بعملية رفع هذا المنفذ. يعني متعة لن تعيشها، لن تحس بها حتى تعيشها. جيد، قمنا برفع هذا الجزء. الآن نتوجه إلى الجزء الثاني بنفس المبدأ ونفس الخطوات. أهم شيء عدم التسرع. نضيف القصدير، قلنا لتسهيل عملية الرفع. إذن قمنا بإتلافه بالخطأ جراء الحرارة، لكن لا بأس. لم يتلف يعني 100%، فقط جيد. الآن قمنا بنزعه. الآن عملية التلحيم هي سهلة، نفس الشيء بالنسبة لباقي باقي القطع. بنفس الطريقة نقوم برفعها عن طريق هذه الأداة، والتركيب يكون بآخر قطعة قمنا بنزعها. يعني إذا قمنا بنزع هذه القطعة نقوم بتركيبها هي الأولى، وطريقة تركيبها هي سهلة. الآن نستطيع تلحيم كل البنات بطريقة سهلة وأريحية. على سبيل المثال نقوم بتلحيم هذا الذي نزعناه توا. طريقة سهلة، نقوم بتلحيم البن الأول، ثم من هنا نقوم بتلحيمه، ثم باقي البنات بطريقة سهلة وبدون أي خطر على البطاقة الأم. جيد. والآن إعادة القطعة المعدنية التي قمنا بنزعها من قبل، ولكن قبل إعادتها وجب تنظيف المنطقة جيدا بالمحلول تنظيف، ثم إعادة هذا الخرس هنا بهذه الطريقة، ثم إعادة القطعة المعدنية من جديد وتلحيمها من جديد. حتى لا يكون الفيديو طويل سأتوقف هنا. قمنا بتنظيف المكان جيدا. الآن الفلاكس هو صديقك الدائم في كل عملية التلحيم.
إذا ترون هنا هناك بنات صغيرة تكاد لا ترى بالعين المجردة. الخدعة، وكي نستطيع تلحيم تلك البنات الصغيرة لابد من استخدام قليل من المعجون أو القصدير السائل، القليل فقط، يجب أن لا نكثر. القليل فقط، وإن تبقى أو لا يجب أن نترك بقايا القصدير تحت المنفذ، يجب أن يكون القصدير في الخارج بهذا الشكل. أولا نقوم بتثبيت البلاستيكة حتى يسهل علينا العمل عن طريق تلحيم بعض البنات بهذه الطريقة. الآن سيسهل علينا العمل. سنقوم بقلب البطاقة بهذا الشكل. أتمنى أن تكون الصورة واضحة. ونقوم بتلحيم مع الضغط قليلا. جيد جيد، هذا جيد. قمنا بتلحيم البنات في مكانهم الصحيح دون أن نؤذي البلاستيك. سنقوم بنزع هذا، نضعه هنا مؤقتا، ثم نتمم باقي البنات. تلحيم كل بن والضغط قليلا حتى لا نترك فراغ يعيق إرجاع تلك الحماية المعدنية مكانها. إذا كان القصدير قليل لا بأس من إضافة قصدير حتى نضمن تلاحم البنات مع البطاقة الأم. الآن قمنا بتلحيم كل الأرجل بطريقة سليمة 100%. الآن فقط خطوة التنظيف ثم إرجاع تلك الحماية المعدنية وتلحيمها في مكانها. يجب التنظيف جيدا مكان إدخال الشريحة. إذن هذا يكفي. نقوم بإرجاع هذا الدبوس هنا، وهذا قلنا أن هذا الدبوس هو مسؤول عن عملية إدخال وإخراج البطاقة أو الشرائح، ويقوم بدفع الشريحة إلى الخارج. جيد. إذن هذا أيضا نقوم بوضعه في مكانه الصحيح. أظن أن مكانه ليس هنا، يعني طريقة هكذا. الآن هذه آلية عمل هذا الدبوس هنا. كما تلاحظون عند الدفع يقوم بإخراج البطاقة عن طريق هذا
المسمار، والعكس صحيح. عند إدخال الشريحة كما تلاحظون هنا، عند إدخال الشريحة وعند إخراجها، إذن هو يعمل بسلاسة. هذه المنطقة بالذات يجب تنظيفها جيدا حتى لا تعلق معنا الشريحة. أنا أقوم بالشرح فقط، لا أركز على التفاصيل الدقيقة. أنت عندما تريد تغيير الشريحة يجب عليك التنظيف جيدا حتى لا تعيق مسار هذه القطعة المعدنية هنا. الآن تبقى دور القطعة المعدنية بنفس الطريقة. هذان الأرجل هنا نقوم بإدخالهما في مكانهما هنا، يجب تنظيف المكانين، هذان المكانين هنا جيدا، وإخراج القصدير حتى يلتصق معنا جيدا هذا أو هذه القطعة المعدنية. ونعيد إضافة القصدير وتلحيمه في مكانه الصحيح من جديد بهذه الطريقة هنا، بهذه الطريقة هنا. لا بأس من قلب البطاقة الأم بهذه الطريقة، وإضافة القصدير في هذا المكان هنا. نقوم بإضافة القصدير هنا بهذه الكيفية حتى نضمن تلحيمه. إذن المكان الثاني أظن أنه لا يظهر، وهو موجود تحت الغطاء، لا بأس. سنتمم عملية التلحيم في الجوانب. هذا المنفذ بسهولة جيدة كما تلاحظون، شغل مصنع. إذا قمنا بمسح هذه البقايا هنا وتنظيفه، فلن تستطيع معرفة إن كان قد غيرنا هذا المنفذ أم لا. حتى هذا الدبوس يعمل جيدا كما تلاحظون. إذن هو هنا عالق بسبب عدم التنظيف الجيد كما تلاحظون، هو عالق في هذه المنطقة. لذا طلبت منكم التنظيف الجيد قبل تركيبه، لأن الأوساخ تعيق حركة هذا الدبوس هنا. إذن أحبابي في الله، هذا كان شرحنا لهذا اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم ولو بالشيء البسيط. كلفني هذا الفيديو جهدا كبيرا. أتمنى منكم أن لا تبخلوا علي من صالح دعائكم، واشتركوا في القناة إن لم تكونوا مشتركين، فباقي الحلقات ستفيدكم في مساركم المهني أكثر وأكثر. إلى اللقاء.